اهلا بيكم. في كتير مننا بيشتغلوا على برنامج الريفت لكن ما بيشتغلوش بالهوت كيز او ما بيشتغلوش بالاختصارات. وده بطبيعة الشيء بيعطلهم وبيخليهم ان هم ياخدوا وقت طويل جدا على البرنامج. ولكن في الحقيقة لما تشتغل بالاختصارات وتحفظ الاختصارات هتلاقي نفسك سريع جدا على البرنامج، هتلاقي نفسك مستمتع جدا بالبرنامج، ما بتقعدش تدور في التابات فوق. وفي حاجات اساسيه لازم تبقى عندك، يعني الليفل، الجريد، الدايمنشن، اللاين، الريفرنس لاين، كل التفاصيل دي لو انت سستمت نفسك من الاول وانك انت اشتغلت عليها هتلاقي ان الموضوع مختلف جدا معاك. الفرق ما بيننا وما بين الاوتوكاد ان دايما كل الناس لما جت تشرح الريفت شرحته من التابات، ما شرحتهوش من الاختصارات. فالفكره كلها ان انت لما تعود نفسك على الاختصارات تلاقي نفسك طبعا فارق جدا. تعالوا نشوف مع بعض كده، لو ما نيجي نشتغل بالاختصارات ايه اهم الاختصارات اللي لازم نعرفها عند الانشائيين وعند المعماريين. تعالوا نشوفهم مع بعض. الفكره كلها ان انت اول ما هتيجي تشتغل، لو انت مثلا مهندس معماري فاول حاجه هتروح تشتغل عليها عايز تشتغل على الحوائط. طب ليه عايز تشتغل على الحوائط؟ زي ما احنا بنتكلم دايما بنقول ان الديزاين ممكن يتم عن طريق الريفت عادي جدا. في ناس كتير قوي تقول لي لا انا لازم ابدا اوتوكاد، وبعد ما ابدا اوتوكاد اجيب الاوتوكاد عندي وبعد كده ابدا الديزاين على الريفت. آه لا، هو انا بقول انت ممكن تبدا سكتش على شفافات وتدخل الشفافه دي للريفت وتبدا من عليه دايركت. الاوتوكاد ملوش لازمه في النقطه دي خالص، ولا هيفيدك باي حاجه. لا، ما اصل ما فيش حريه، لا هنا في كل حاجه. لو انت متعود ولو انت بتشتغل كتير هتعرف تعمل كل حاجه، كل التفاصيل موجوده، وده احنا بنشرحه بالتفصيل في الكورس بتاعنا، وازاي تبدا ديزاين على برنامج الريفت بكل بساطه. وبناخد تاسكات حتى ان ازاي نفكر وازاي نشتغل على برنامج الريفت دايركت عشان نسهل الموضوع علينا. وطبعا فكره الموديل 3 دي ده بيدي امباكت كبير جدا في عمليه الديزاين وبيفرق جدا معانا. تعالوا نبص كده اول اختصارات او فين مكان الاختصارات. اول حاجه هتدوس كي اس. كي اس هتطلع لك على طول الكيبورد شورت كات. من هنا تقدر تعمل سيرش على التايب بتاعك، او من هنا تقدر تعمل سيرش على الاليمنت بتاعك وتشوف الاختصار بتاعه ايه. فاول حاجه هنبدا بالوول. هندوس دبليو اي، هنلاقي على طول راح جاي نقل لي موديفاي بليس وول، وهتبدا تختار مثلا التايب بتاع الوول بتاعتك، وليكن مثلا النوع دوت وول ريتيننج ايا كان، ماشي. خلينا نقول اهي. وهتيجي هنا تبدا ترسم الحوائط بتاعتك زي ما انت شايف. فاظن ان انت دبليو اي تلاقي اهو. لو رحت مثلا عملت حاجه زي كده، حاجه زي كده، عايز تقفل الحاجه بتاعتك بالشكل دوت، عندك دي ار الدور، برضو الموضوع في منتهى البساطه. دبليو ان الويندو اهو. فهتلاقي ان الموضوع سهل جدا. ك ك كستيب للتفاصيل بتاعتك مهمه عندك. برضو يعني خلصت الدور، خلصت الويندو، عايز تروح للفرنتشر او الكومبوننت بتاعتك وانت مش عارف هي اختصارها ايه، ممكن تقرب من الحاجه كده بيديك ما بين قوسين الاختصار بتاعك. هنروح للكي اس وهنيجي من هنا نكتب سيلينج. فنلاقي مثلا عندنا السيلينج اوتوماتيك سيلينج وبلان ريفرنس سيلينج و الفيو اند كرييت. ممكن تيجي هنا مثلا من السكتش وتكتب اس اي وتعمل اساين وبعدين تيجي اوكي. طيب لو انا دوست اس اي ما بيعملش حاجه، مفيش. طيب تاني كي اس، هنيجي بقى لكلمه سيلينج اهي، ونيجي من هنا نقول له اس اي، نقول له اساين. هيقول لك ان هو كان موجود في السكتش سيلينج، هقول له اوكي. ممكن بقى تيجي من هنا تعمل لدوت، تمسكها كده وتعملها ريموف وبعد كده تقول له اوكي. طب تعالى بقى نقول له اس اي بقى لي انا هكريت لك السيلينج بلان. طيب نرجع تاني كي اس سيلينج كرييت اور اوتوماتيك سيلينج اركتكتشر بيلد. طيب يبقى سيلينج ساين يس وريموف. طيب تعالى بقى نبص كده، هتلاقي نزل ما بين قوسين سيلينج. طب انت بتعرف بقى منين بدل ما تخش تقعد تدور والكلام ده كله؟ هتلاقي ان انت لما بتختار اي عنصر عندك
هتلاقي ان انت عندك هنا اركتكتشر بيلد. فاول ما تشوف كلمه بيلد دي يبقى هو ده اللي انت عايزه، ده التولز وده السيلينج. لا انا عايز ابني، فبالتالي هتطلع معاك بالشكل دوت. طيب بعد كده لو انا عايز اضيف مثلا مجموعه عمدان، في بعض الناس بتتكلم بقى على ان الاعمده، طب الاعمده والجريد، طب نحط الجريد في الاول في الديزاين. لا ما تحطش جريد في الديزاين طبعا، في الاول حط الاعمده الاول وبعد كده حط عليها الجريد، لان الاساس ان احنا بنحط الجريد على الحيطه اللي فيها الاعمده، مش كل حيطه بنحط لها جريد. دي نقطه وتبس كده صغيره في الديزاين هتسهل عليك كتير قوي لما تيجي تشتغلها. في ناس ممكن تختلف معايا، في مدارس بتختلف معايا في النقط دي، ولكن دي اسهل كتير. طيب يعني هنروح نجيب العمود ازاي؟ هنقول له سي ال، فهيبدا ينزل العمود الاستراكشر. ودايما احنا بنستخدم العمود الاستراكشر، مش هتلاقي، فانت هتضطر تروح رايح للود فاميلي، ومن من اللود فاميلي هتبتدي تنزل العمود. فعلى سبيل المثال مثلا أنا ممكن ابدا اعمل مجموعه عمدان هنا كده اهي، بس خلي بالك طبعا من الهايت بتاعك، خلي بالك ان انت من ليفل 0، بحيث ان انت تبقى شايف العمدان بالشكل دوت اهو اهو اهو. طبعا السناب بتاع طبعا فيرجن 23 قوي جدا. طيب عايز بقى تبدا تجيب الجريد بتاعتك، هتدوس جي ار، هيظهر لك الجريد بالشكل دوت، هتبدا ترسم الجريد بتاعتك. عايز ابدا اخد الجريد دوت وابدا امشي معاه وابتدي اعمل له كوبي، فهقول له سي او عشان ابدا انزله من الفيو دوت. طب ما هو بيتحرك معايا، يعني دي حته برضو مهمه قوي. يعني انا بديك بقى حاجات كده بسيطه قوي وتخش على البرنامج وتلاقي الموضوع سلس. هو بيتحرك معايا وفي نفس الوقت انا عايز يبقى ثابت، فبروح للكونسترين، فكده هو بقى ثابت. وابتدي انا اروح بقى، ممكن اروح اسناب هنا، ممكن اروح اسناب على العمود، ممكن اروح اسناب في اي مكان، هو في الاخر هيطلع معاك بشكل مظبوط. طيب عايز امشي في الاتجاه التاني برضو، ممكن جي ار وابتدي امشي في الاتجاه التاني. هروح للواجهه بتاعتي في الاليفيشن، هلاقي طبعا الارتفاعات عندي يمكن مش مظبوطه، ومحتاج ان انا اظبط الارتفاعات بتاعتي على الشكل بتاعي ده. برضو يمكن العمود نزل تحت بالشكل ده. فعندك اول حاجه انا عايز اكريت ليفل، فهقول له ال وابتدي اكريت ليفل بالشكل دوت. بحاول بقى بقدر الامكان ان انا امشي مع الليفل بتاعي بالشكل ده اهو، واجي من هنا كده واطلع من هنا كده، واحاول بقى ارجع تاني للبلان بتاعي. ممكن اخد كل الحوائط بتاعتي وابتدي انزلها. عايز اجيب بقى بلاطه خرسانيه، ممكن اقول له اس بي، هيجيب لي الفلور بتاعي. لو انا لسه مش هرسم تشطيبات، ففي ناس كتير بتعمل كده في المعماري، تروح ترسم البلاطه الاستراكشر عشان تبقى نازله استراكشر ويبقى متعلم عليها استراكشر، وبعد كده تروح رايح رسمه الفلور بتاع التشطيب فتبقى نازله فلور، ما يبقاش نازل عليها استراكشر. كفكر ان انت تكون منظم قوي في الشغل بتاعك. هتيجي من هنا برضو، ساعات دي ما بتلقطش على طول، فبندوس تاب عشان تقعد تنقل. يعني لو انت عايز توصل لنقطه معينه واند بوينت معينه، فهتعمل حاجه زي كده. بعد كده هتدوس فينش، بعد كده هتيجي هنا فوق او هتقف في ال 3 دي، هتلاقي ان مثلا الحوائط بتاعتك معديه الليفل بالشكل دوت، فممكن تروح ماسك الحوائط كلها وتعمل اتاتش للشكل بتاعك بالمنظر دوت. حلو جدا. طيب انا دلوقتي عايز يعني رسمت دي فوق في الدور اللي فوق في ليفل 1، عايز ارسمها على ليفل 0. فممكن على طول برضو اختار الكابي تو كليب بورد، مش هختار السي او، مش هختار كوبي، مش هختار الكوبي دوت، لا عايز اختار مين؟ الكابي تو كليب بورد. طب كابي تو كليب بورد بعمل ايه؟ كنترول سي. بعد كنترول سي بقول له انا عايز بقى انزلها في انهي ليفل، فانا عايز انزلها في ليفل 1 او في ليفل 0، او ان انا اول ما بعمل كده وبقول له فبيفتح لي، فبختار الاين تو سيلكت ليفل وبنزل لي ليفل 0. طبعا الافضل طبعا فكره الاختصارات، انك انت تكون داخل وعامل اختصارات للستبس بتاعتك، بحيث ان الموضوع يكون افضل بكتير. هنرجع تاني لليفل 1، نرجع لليفل 0. من الاختصارات برضو مهمة جدا اللي لازم تبقى انت عارفها، اوامر الموديفاي. زي ما قلنا، لو انا عايز اعمل موف فهو ام في بالشكل اللي انت شايفه دوت. لو انا عايز ارسم حيطة فهي دبليو اي.
وبعد ما ارسم الحيطه انا عايز اقفل دي مع دي، فهروح تي ار واقفل ده مع دوت بحيث ان الشكل يطلع معايا مظبوط. لو عايز اجيب سي ام فابتدي انزل الفرنتشر بتاعتي، وطبعا عن طريق السبيس ابتدي انزل الحاجه بتاعتي بالشكل اللي احنا شايفينه دي دوت. ففكره الاختصارات طبعا موفره علينا كتير قوي ومسهله علينا كتير. لو انا عايز اكريت حاجه زي دي فكنت ممكن اعملها كوبي وممكن اقول له سي اس فيبتدي ينزل معايا بالشكل دوت. سي اس دي هي كرييت سيميلر، برضو من الحاجات اللي بتكون فارقه جدا. عايز ابتدي اعمل الاين للعمود ده مع العمود دوت، فبدوس اي ال معايا بالشكل ده اهو. دي يمكن من الحاجات برضو اللي بتكون فارقه قوي في التفاصيل بتاعتنا، انك انت الالاين دايما ده بنستخدمه ودايما بنخش في تفاصيل كتير قوي، فبيسهل علينا. كل ما تستخدم الهوت كي وكل ما تستخدم كل الاختصارات بتاعتك كل ما كان الموضوع يكون افضل. عايز الاوفست فهو الاوفست او اف، فبكل بساطه بعمل اوفست بالشكل دوت. بعد كده ممكن اعمل بقى تريم ما بين دوت ما بين ده كده، ممكن اشيل دي امسح دي ديليت وابتدي مثلا هعمل زي حمام هنا. طيب عايز ابتدي اشيل الحيطه دي او المكان دوت، برضو اس ال اختصار للسبليت. ممكن اروح اعمل كده ومن كده اروح اعمل تريم. ناس كتير بتعمل كده الصراحه، في يعني تيبس صغيره قوي كده هتفرق معاكم قوي لو عرفتها. اس ال مع الديليت انر سيجمنت هم مخبيينها فوق قوي كده، وتبتدي تعمل التريم اللي بنشوفه في الاوتوكاد فبيقطع بالشكل القوي اللي احنا عاملينه دوت. فبالتالي الاختصارات مهمه جدا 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 وبتفرق معانا جدا. كمان في الشغل بتاع ال 3 دي زي ما انت شايف، كنترول ببدا امسك. يعني في ناس كتير تقعد تعمل كده وعايزه تمسك، لا انا ممكن كنترول وبمسك. طب افرض عايز اشيل حاجه فبدوس شيفت بالشكل دوت، كنترول اهو ودوست شيفت فشلت دوت. طيب كنترول تاني مسكته اتاتش ورحت مختار السلاب بتاعتي، فالموضوع طلع معايا بالشكل ده. تقدر تعمل بقى ديليت للاليمنت بتاعك وتبص على الموضوع بالخطوات اللي احنا بنعملها. كمان من الحاجات المهمه اللي احنا هنحتاجها كتير قوي واحنا شغالين الدي ال ديتيل لاين. لو انا مثلا عايز احدد حاجه معينه من مكان لمكان. كمان من الحاجات الجميله قوي الار بي ريفرنس بلان اهو. وانت بقى الريفرنس بلان بيبقى خط ما بيظهرش معانا في الطباعه. واحد يقول لي اشتغل بالريفرنس بلان ولا اشتغل بالديتيل لاين؟ انا افضل دايما الريفرنس بلان عشان ما ننساهوش وما يطلعش معانا ابدا في الطباعه، دوت بيكون فارق جدا معاك. الدايمنشن دي اي برضو من الحاجات المهمه جدا وبتسهل علينا كتير قوي في الشغل بتاعنا. الحاجات دي بجد لو عرفتها في الريفت وانت داخل بتشتغل وعرفتها كده مني بالكلام دوت وداخل تجرب، هتلاقي الريفت معاك جميل جدا وسهل جدا. تبدا ترسم الكاميرات في الليفل اللي انت عايزه، وبالتالي الحاجات دي كلها هتسرع معانا الشغل. من الحاجات القويه قوي بقى عمليه الاخفاء والاظهار، ودي بتفرق قوي معانا وبتسهل علينا كتير جدا لما بنيجي نشتغل. بمعنى انا دلوقتي مثلا عايز اخفي الحيطه دي عشان عايز اقيس حاجه او عايز ابص على حاجه، او انا حاسس ان الفرش كتير جدا فبقدر اقول له اتش دوت اول اختصار. لو عايز ارجعه تاني بقول له اتش ار هايد ريسيت. اربطها كده اتش هايد مثلا ممكن نقولها كده، واتش ار هايد ريسيت فيرجع تاني الحاجه بتاعتنا. طيب عايز اظهر او عايز اخفي كل الحوائط او الكاتيجوري بتاع الحوائط فاقول له اتش سي وهو يعمل هايد كاتيجوري. اتش سي في هايد كاتيجوري وبعدين اتش ار هي ريسيت للموضوع. طيب عايز اظهر او عايز اظهر بس الحوائط واخفي كل حاجه فاقول له اي سي، فبالتالي بيعمل ايزوليت كاتيجوري للاليمنت بتاعه. والكلام ده طبعا تقدر تطبقه على الاستراكشر بتاعك والموضوع هيكون بسيط جدا. هترجع تاني ل ان انا عايز ارجع الشكل فاقول له اتش ار. طيب احنا كده عملنا اتش فخفينا العنصر، اتش ار رجع تاني، عملنا الهايد كاتيجوري وعملنا الايزوليت كاتيجوري وهو الاي سي. طيب عايز بقى ايزوليت اليمنت اتش اي، عايز بقى ايزوليت اليمنت او اظهر اليمنت بس، فهمسك الاليمنت واقول له اتش اي فهتلاقي دوت عمل لك ايزوليت اليمنت. وطبعا في كل الاحوال هتلاقي ان انت عندك هنا ايزوليت كاتيجوري هايد كاتيجوري ايزوليت اليمنت هايد اليمنت. اختصاراتهم هايد اليمنت هو اتش ايزوليت اليمنت هو اتش اي، وهايد كاتيجوري هو اتش سي، وايزوليت كاتيجوري هو اي سي، والريسيت هو اتش ار. طيب يبقى بكده
هتلاقي ان انت فعليا ابتديت تشتغل والموضوع كان سهل جدا وبسيط معاك، وتقدر تتحكم في الموضوع. عايز تروح للفيزابيلتي جرافيك في تقدر تفتحها وتقدر تشتغل عليها. كل الحاجات دي بتسهل عليك قوي في الشغل وبتضيف لك كتير قوي وانت شغال، وبتريحك جدا في التفاصيل بتاعتك. وزي ما قلت لك انت عندك الكي اس، تقدر تخش وتضيف اكتر واكتر واكتر، تعمل اكسبورت وامبورت وتاخد الملف ده معاك وتروح بيه الشغل، توفر على نفسك كتير قوي في الشغل. بالتوفيق ليكم.